حظك برج العقرب شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 16 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود العقرب، اليوم عم بيكون عندك بعض البدايات المهنية. بالنسبة لمولود العقرب، بما أنه عم نحكي عن عبور فينوس لبرج القوس، فمعقول كتير اليوم أنه يساعدك فينوس لإنشاء أحداث إيجابية وتواصل جيد. بالنسبة لك اليوم عم بيكون عندنا فرصة واضحة جدا، لأنه اليوم عم بيكون فينوس في بيت مالك، فكتير معقول أنه يدعم عندك الجانب المالي. أنت في حالة جيدة، عم تقدر تتواصل، عم تقدر تنجذب ببعض الأنشطة الجيدة والجميلة اللي ممكن تدعم افكارك. طبعا هيدا اليوم بما انك عم تكون متاثر بعبور فينوس، فبتقدر اليوم انك تبدا قراراتك المالية. مولود العشرية الاولى عندك تجاوز للمشكلات، عم تستفيد اليوم من ظروفك لاقصى حد، وهيدا الشيء عم بخليك انك تعيد قراراتك من جديد. طبعا اليوم عندنا علاقة وديه ما بين عطارد والمشتري، هيدا الشيء عم بخليك تتواصل بشكل ايجابي مع بعض الاشخاص فيما يخص مالك. اليوم مولود العشرية الثانية استخدام قوة الكلمات عم تجذب بعض العملاء، عم تجذب بعض رؤساء العمل، فاليوم بالنسبة لك عندك قوة عم تظهر فيها جوانب جيدة. بإمكانك تهتم أكثر اليوم بتعزيز الثقة الموجودة عندك. طبعا اليوم بما أنه عندنا فينوس عم بتكون في بيت الموارد والقيم الخاصة فيك، هيدا الشيء رح يعطيك اليوم بداية جيدة عم بتأثر على حياتك. عم بتميل اليوم لتحقيق أقصى استفادة من الأشياء اللي عم البناءة اللي ممكن تحصل معك. طبعا اليوم أنت أكثر جاذبية، عم تعزز اليوم أشياء عديدة في عالمك المادي. ممكن اليوم يصير عندك تغييرات واضحة، لكن عم تكون أكثر دعم لأفكارك، وهذا الشيء عم بيكون واضح وعم بيقدر رؤيتك بشكل عام. طبعا اليوم بالنسبة لك عم بيكون عندنا فرصة جيدة لظهور شيء خفي خلف الأضواء، هيدا الشيء عم بيعطيك قوة في الإقناع بشكل عام. طبعا بالنسبة لك اليوم مولود العشرية الثالثة عندك أخبار مالية جيدة، عم تتسلط اليوم الأضواء على بعض مواردك المالية، وعم بتكون الفرص أكثر وضوحا لهيدا الوقت. على الصعيد العاطفي اليوم بالنسبة لمولود العقرب عم بيكون عندك فرصة لتعبر عن مشاعرك بقوة وشفافية جيدة. طبعا اليوم في تغييرات ممكن كتير تظهر لمولود العقرب بشكل خاص، لكن عم بيكون التغييرات العاطفية هي الشيء الأكثر وضوح لهيدا الوقت. بإمكانك اليوم الاعتماد على بعض الأحداث اللي ممكن تمرق معك لهيدا الوقت. أمورك العاطفية جيدة ومستقرة، لكن ما عليك إلا أخذ القرار بهيدا اليوم. رقم حظك الرقم 6، ولون حظك هو اللون الأبيض. بتمنى لك يوم سعيد.